السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم أسامة الكفري من قناتي. درسنا لليوم إنه أنا كيف فيني أشترك بموقع انفاتو بسعر رخيص. قبل ما بلش بالدرس حابب أحكي نقطة كتير مهمة، اللي هي إنه أنا شفت الموقع عن طريق الصدفة وحكيت مع الدعم وقلت لهم إنه أنا عندي 69,000 مشترك بقناتي، فبدي كود خصم. أعطوني بالبداية 10%، فقلت لهم لا ما بيمشي الحال، بدي 20%. فقلت إنه أنتم بتستفادوا، وبصراحة أنا جربت الموقع وفيه مصداقية، فلهيك ما بدي أطول عليكم بالشرح، فخلونا نبلش. أول شيء هذا الموقع، طبعا أنا سجلت يعني سجلت حساب بالموقع، وفيني إني فوت، عملت تسجيل دخول وفوت نظامي. فلهيك للأشخاص اللي رح تواجه صعوبة إنه كيف التسجيل أو كيف إنه أنا بدي أعمل حساب بالموقع، بنكبس هون. طبعا هي الخدمات كليات الموقع اللي هو بيقدمها. ننزل لتحت. تمام، طريقة التسجيل كتير سهلة. هون بتكتبوا الاسم، هون بتكتبوا النسبة اللي هي الكنية، هون بتكتبوا شو الاسم اللي بدكم تسجلوا فيه، هون بتحطوا الايميل، هون ال password، هون بتنزلوا لتحت، هون بتحطوا رقم التليفون. هلا اهم شيء، اهم شيء واهم خطوة اللي هي انه انا بدي احط كود الخصم اللي رح اكتب لكم اياه. تمام، طبعا كود الخصم الخاص فيني اعطوني اياه الدعم وقت حكيت معهم. لا okay ثواني بس لحتى كمبيوتر. هذا هو الكود. تمام، شوفوا شغال، فاعطاني اشارة صح. هلا في خطوة كمان كتير مهمة، عندما بتحط البلد وبتنزل لتحت بتوافق على الشروط. اهم شيء انك حاليا ما تكبس باي بال، لانك ما انك مضطر بالبداية انك انت تشتري. بتكبس الخيار الثاني وبتعطيه next، فبتوصلك رسالة على الايميل فبيتفعل حسابك. فلا يخليني انا فوت على ايميلي. طبعا قلت لكم عملت حساب، وعندما بتشتري الخدمة بتلاقي هيك عندك تقريبا شي 3 سيرفرات. هي هو درسنا اليوم يعني عن انفاتو عفوا. فبتكبس على اي server، حلاوته تلقائيا انه بفوتك للموقع، فيك تسحب اي اشي بدك اياه، يلي بدك اياه. طيب انا راح اسحب اي شيء، خليني افترض okay هذا فيديو. تمام، بعمل download. ثواني كانه لا عم بيقول لي هلا واجهتني مشكلة. تمام، انه بده اشتراك. طب انا بروح بغير ال server، بكبس server تاني. تمام زبط، لاحظوا ليك شغال مشان ما تواجهكم اي مشكلة. حلاوته انه اعطيكم اي من server، يعني اكثر من server، مشان ما تواجهوا هاي المشكلة. وهيك بيتم التحميل. حمل الفيديو نظامي. طيب okay خليني انا اشوف الفيديو قدامكم. لا عفوا، وين الفيديو نزل لكم؟ فتح المجلد ثواني. فلهيك ما بدي اطول عليكم، رح خلي لكم الرابط بصندوق الوصف باسفل الفيديو، وكمان الكود مشان تستخدموه وتستفادوا بخصم 20%. إذا عجبك الفيديو لا تنساني من دعمك، وبشوفكم بالفيديو الجاي. سلام.